لاري. حسين علي وين حاليا؟ في شمال العراق. وين؟ كردستان؟ كردستان. سليمانية. سليمانية. احبك انا هواي، ان شاء الله نلتقي هواي. One more time and one more night without your hands, without me in your arms. Looking back, I wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me what do you like? Tell me where do you wanna see? احنا حاليا بشارع كربلاء، دائما شو نقول حبيبي؟ يا ابا عبد الله، احبكم انا هواي كلش واندعونا. راح يوديني الطيب ابو علي الى وزارة الشباب والرياضة، اقول لك بس سؤال واحد، شنو اكثر موقف حلو يعني متودي واحد صار وياك يعني بالتاكسي؟ اكثر موقف حلو. يعني واحد طيب او شيء بالاخلاق مالته، بشيته، الكلام الحلو يعني. يعني اكثر شيء تحب كلام اللي طبعا يصعد وياك. إيه، لازم لازم. والله العظيم. زين انت هم من النوع اللي يسولف لهم هواي على طبعا إيه، احداث هسه- قبل؟ على إيه، كربلاء. هسه مثل انت تسالني هاي شو اسمه، هاي شارع فلسطين يعني. هسه حاليا احنا بشارع فلسطين. اي بشارع فلسطين هسه. حلو. زيونه. هسه حسين بابا، هسه انا دائما اقولها باليوتيوب، حسين علي في شارع فلسطين. اي بالضبط. قول لي حسين علي. حسين علي بشارع فلسطين. اليوم حاليا اليوم ضيف عندنا في بعد بغداد. قلب البغداديين طيبين. باو شوف هسه اريد ابنك هذا يتابعنا على اليوتيوب. إن شاء يكتب الله. حسين علي يطلع على اليوتيوب. ان شاء الله. وراح اتابعك اليوم انا ان شاء الله. اكتب حسين علي او انا حسين علي يطلع لك. ان شاء الله انا طبعا جاي لبغداد دائما اجي. ان شاء الله شرفت فيك. بعد قلب الغالي. وانت من تجي لنا النجف تعال لي. اكيد. تاج راسك. عيوننا لك والله. الله يحفظك. حبايب حاليا الباص ورانا. ايه. راح نتحضر. جابك الباص اهم شيء. بدله. ابدل لك اياه. رحم الله يديك. صفاوي قاعد يصور صور حلوات وتعرفت عليه، واهم شيء شنو؟ اشترك بالقناة. اهم شيء وتفعيل عليك زر الله. الجرس همين. اي عليك الله من ورايا كله like وتعليق. هاي أنا انت قبل شوي خادم. قلت لي الفيديوهات عفوية، اي كلش عفوية. من حبيت اللي اطلع وياي يطلع وياي؟ هذا الصغير ليوتي. ابو قوقيه. ليوتي يقول انا احبك هواي، بعد شو تريد؟ صار عندك جماهير إيه. معجبين فانزات. تدري ليوتي شنو؟ آه. هسه خاف انا يعني الدور يشتهر، الدور يعوفني، الدور ما يعوفني. لا هو حباب. والله الشهرة تغير. الشهرة لا ليوتي مرتب حباب. لا، طيب بس ليوتي حباب. هو شو يقول له مثلا؟ اذا اقول له تعال تعال ليوتي، هو شنو؟ آه. هلا حسوني. قبل. وش يقول له الدور مثلا؟ آه. اقول له عندي تحديات قوي، شو يقول لي النوب؟ يقول اريد اقوى لاعب هنا، او اذا متابعينك كفو، فهو واحد آه. يحكي. مستعد دائما. إيه. هسه هيك يعني شو اسمه. الكاميرا إله. هاك صفاو هاك. زحمناك بس خلي واحد هنا يقعد يراقب لي الجنطه. ظل هنا لا بس ما اجيب. حبايب اهم شيء شنو السماعة. يعني نفيك فيها حلو. شلون يخلص الطريق لعذام وسماعة؟ اقول لك اريد واحد هنا يقعد، هذا شوف اريد واحد هنا يقعد شنو؟ يظل يراقبها لان فيها اشياء مهمة. فيها اسرار البلد. احنا حاليا الى شمال العراق. عدل عدل الجنطة عدلها. لا لا بعده بعده مو. هذا من هنا. السلام عليكم. هلا قلبي. شلونك لاري؟ مشتاق لك. شلونك شو اخبارك؟ طبعا انا متابعك من زمان. يا حبيبي شرفت فيك. هاي شنو الحملة مالتك هيك؟ عاشت ايدك. بعد قلبك. اقول لك هسه احنا وين رايحين؟ الى رايحين الى السليمانية الى ان شاء الله. تخييم الى شمال العراق. باذن الله. بس اقول لك راح اشبعك فيديوهات وصور. هلا علي. هاي مصور. هاي هاي صايرين. راح اعطيك tag حلو. حبيبي هاي متوقعين. لا وين بس؟ لا اهم شيء النتله. والله النتله والله. انت اللي تزين. ليش زينة؟ طنا هاي. تطلع والنوب. تطلع ورا الكتابة، النتلة. الكتابة تطلع. جرب ننتبه. واحدة قلت لك. شنو كثرنا؟ سوي رباط. شلون انت؟ روح لا روح. طلع لنا ما والله ما اجرب. بالعكس. حبايب قبل لا نطلع هاي لاري جاي يصور ستوريات. لاري هاي ستوريات يوتيوب شنو الفيلم؟ شاف وزارة الرياضة والشباب. حلو عاشت ايدك. لا، هاي وين؟ باليوتيوب لو بالتيك توك؟ تيك توك. وريد. كان اليوتيوب هم خطيه متابعينك. يوتيوب، ان شاء الله، ان شاء الله عليه حضر له محتوى. ان شاء الله، انا ولد داعمين لك. داري، بعيدا عن السفرة كلها، طفولتك شلون كانت؟ الجواب الحقيقي من قلبك هذا. خوش، من قلبي هي. هاي مكتوب end، نهايه، قلبك نهايه. طفولتنا ما عشنا حياة كشباب عراقيين، ما عشنا طفولتنا، بس انه نتذكر انه عشنا ايام جيل طيبين. ماكو كان انترنت، كنا عندنا صداقه، يعني نستمتع ويا عائلتنا، سعيدين. العاب، دعب، ركض ركض. ماكو نت، من دخل الانترنت حياتنا تغيرت شوي، فهذا كان اكثر شيء ايجابي الطفوله. اكثر شيء ايجابي. أكثر شيء. وصديق عندك كان بالطفولة هسه يعرفك؟ انا ما اثبت على صديق، تبدلون. تبدلون. اي، ما عندي اصدقاء. حلو، زين، هسه الذكرى الحلوة بطفولتك، الذكرى السيئة بطفولتك؟ الذكرى السيئة طفولتي، والدتي توفت. والدتك توفت، الله يرحمها. عمرك 4 سنوات، يعني ما تعلقت بيها وهيك شيء. إي. الله يرحمها. بس عندي ذكريات، بس الله عوضني همين، هسه عندي والدتي. الله يخليها لك ان شاء الله. لا يلا اشترينا. انا ها. احب الشبوسه بس. يلا اشتري. جيل طيب، اوه، تعال شوف شوف شو هاي. ها، ايش لقيت؟ هلا. جيل الطيبين. يلا هذا. واحد عراقي. واخيرا اجينا مطعم ابو شوان بالدوز، مدري وين هذا. اجيته قبل 4 سنوات تقريبا، قبل 4 سنوات انا جاي هنا، بس كنت لا مشهور ولا عندي يوتيوب. اجيت اصور وكان تليفوني يمكن هواوي، اي هواوي، هواوي كاميرته هيك، يسوي الكاميرا هيك، عملت لكم اياها، فما اعرف شنو. خلينا ندخل، خلينا نشوف يعني نفس المطعم غيروه بعده. تمام حبايب، احلى متابعين. وين كنت؟ ايه، بعد قلبي حسن، نورتنا نورتنا نورت. خل ارتاح، خل ارتاح. يلا لار، يلا، قوية قوية، هلا. ها بابا، شو يسوي بابا؟ شمر على الغيمة، شمر على الغيمة، شمر على الغيمة. هاي شوفها صارت هناك، ذيك فوق. لاري، هاي تفيد بالتخييم هاي. والله كان غيوم. I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel اهم شيء لعبة العراق جاي تبدي، وهنا لاري حضر سكوتر، سكوتر لو شو اسمه؟ سكيت بورد. سكيت بورد. باكر باكر نصور بيه هواي. عليها. عليها باكر. هاي جنطتي وراح نصعد للفندق 5 نجوم. لاري متابعينه يسلمون عليه. هنا الفندق حلو، جيد كلش، 5 نجوم بعد. استاذي بس. حسوني، المكان الفخم تحبه؟ يعني شنو يعني لك مكان فخم؟ انا دائما اميل للاشياء الطبيعية. طبيعي البسيطة. طبيعيه، سواء كانت بسيطة او يعني مثلا الجبل مو بسيط هو كشكل وحجم مو بسيط، بس هو شنو؟ طبيعي، يعني الله مسوي، الله خالقه. البشر ما متدخلين فيه هواي. اميل لهذا الجانب هذا. بس مرات هم تضطر تجي اللي هيك اماكن حلوة. الموضوع الاشياء الفخمه على حسب امكانية الشخص، حسب الفرصة المتوفرة وحسب عمله. حسب عمله. اي طبعا. بس خلينا بسؤال، انه انت شو تحب؟ بالطبيعة احلى، بالبساطة احلى. البساطة. طبعا. تواضع وهاي. مو موضوع تواضع، هو واحد يلقى نفسه بهاي الامور. صح. سؤال بعيد عن الفخامة والهاي، خطب استوى صديقك؟ السيد خطب استوى الان يعني. الان خطب، اعطيه نصيحة. انصح السيد؟ اي، استوى خطب. والله الصراحة انا اخذ من السيد يعني لا، مرات. انت قديم انت. خليه يبني علاقة صداقه، علاقة غير رسمية مع زوجته. غير رسمي. اي، غير رسمية. حلو، وانت شو تنصح؟ اي نصيحة؟ ابو علي، شو نصحه؟ يعني مدرسه طيب. لا، يعني نصيحة عفوي عفوي. حقيقة يعني. عاشت. ابو علي انسان مثقف، مطلع. بس شوف يعني صحيح يحتاج النصيحه، بس هو تقريبا احنا دائما نقاشنا واحد، سالفتنا واحده. شرفت بيك اني. الله يعزك. صديق حسين، مو صديقك؟ تحبه هواي؟ الله على اخوي. اه، اخوك. اريد اكثر صفة تحبها بي، اكثر شيء يعني شيء تحبه بي مميز يعني. اكثر شيء مميز بحسين حقيقة هاي يعني يحب الخير للكل، وخصوصا الدائر مدايره، ما عنده انانيه. وهاي الشغلة جدا نفتقدها الان بهذا الجو والله. صح حسين، صح؟ والله انا خجلت. انا قايل لي. لو قايل لي خذ مرة من عندنا، انا قايل لي. انا اكثر شيء احبه بحسين هواي هن طموح. هسه حاليا الملابس وسخة عندنا، مو نظيفة، فرايحين نشوف غسالة اكو جوا. لا، شوف هاي اللوحة شو حلوة، بي تفاصيل حلوة، كنا نسولفكم اياها باكر بالنهار. اللوحة شارع عمي، والله الخضار مهم والاشجار مهمة. شوف شوف شوف، شوف. حتى بالصورة حلو يطلع. شوف شوف اللقطة السينمائية بابا، هيك. اكتبونا بالتعليقات هاي شلون اللقطة. والله هسه ما نقدر، متيه انا ترى حبايب. زين، مين نروح؟ نصعد المصعد. والله هاي لعيونك، لعيون المتابعين غاليين، لعيون ليوثي ولعيون جون وحسوني وشكو واحد طلع بالفيديوهات. يلا افتح. هاي الطابق الاول، احنا بالثاني حاليا، الطابق الثاني. لبس dress ارجنتين، شوف dress شلونه، والله حلو. اسمع، هاي هنا جوا، والله شلونه حلو حلو، والله حلو. اخذوا لقطة لقطة نزلوها على انستغرام. حبايب، ليش ما متابعين على انستغرام؟ ليش ما متابعين؟ ها؟ تابعوني اليوم. هسه حاليا نزلنا للطابق الاخير، صوت ناس اللي نايمين، شوف ولا واحد. شوف الهدوء اللي موجود بالفندق، فندق 5 نجوم، ارقى وافخم فندق في سليمانية في شمال العراق. ما ادري وين رايح اني. اريد اسال الشباب عندهم غسالة هنا ولا لا، لان هدومنا وسخة، بس اكيد عندهم. هاي الولد قاعد موجود. فحبايب راح انهي vlog، ان شاء الله اسوي لكم vlog ثاني اذا قدرت، وانا احبكم كل شي هواي، وخلي like وتعليق حلو. تمام حبايب، يلا bye. حبايب، هاي المظلة قدامي راح اجربها، شعور يخبل، احلى تجربة بحياتي. If you ever feel lonely, girl, just know.